السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمر إلى التمرين 40 صفحة 206. لدينا 3 نقط A B C. هذا الإعداديات ناقص 6 ناقص 8 B ناقص 8 6 C 0 ناقص 14. السؤال الأول نبين أن المثلث OBA قائم بالزاوية مع O أصل المعلم. إذن هنا خصنا نحسبو طول ديال كل ضلع في هذا المثلث. لنحسب OA المسافة OA. إذن OA تساوي XA ناقص XO زائد YA ناقص YO الكل أس 2 تساوي. إذن XA تساوي ناقص 6 XO تساوي 0 لأنها أصل المعلم، زائد YA تساوي ناقص 8 YO تساوي 0 تساوي 36 زائد 64 تساوي جذر 100 تساوي 10. لنحسب OB. إذن OB تساوي XB ناقص XO الكل أس 2 زائد YB ناقص YO الكل أس 2. XB تساوي ناقص 8 ناقص 0 إذن XO 0. YB تساوي 6 ناقص YO 0 تساوي 64 زائد 36 تساوي 100 جذر 100 تساوي 10. لنحسب المسافة AB. AB تساوي XB ناقص XA الكل أس 2 YB ناقص YA الكل أس 2. XB تساوي ناقص 8 ناقص XA تساوي ناقص 6 الكل أس 2. YB تساوي 6 ناقص YA تساوي ناقص 8 الكل أس 2. إذا ناقص 8 ناقص 8 زائد 6 الكل أس 2 6 زائد 8 الكل أس 2 تساوي ناقص 2 الكل أس 2 زائد 14 أس 2 تساوي 4 زائد 196 تساوي جذر 200. إذن أن AB أس 2 تساوي جذر 200 تساوي 200 OA أس 2 تساوي جذر 100 أس 2 تساوي 100 B أس 2 تساوي جذر 100 أس 2 تساوي 100. نلاحظ أن إذا لاحظوا معي هنا نطبقوا فيثاغورس العكسية. AB أس 2 100 تساوي 100 زائد 100 تساوي OA أس 2 زائد OB أس 2. إذن حسب مبرهنة فيثاغورس العكسية فإن OBA قائم الزاوية في ضلع الحرف الرأس الضلع رأس الزاوية المقابلة لضلع AB اللي هي O أصل المعلم. السؤال الموالي C دائرة محيطة بالمثلث OBA لنحدد مركز الدائرة. إذا لدينا المثلث قائم بالزاوية والسي دائرة محيطة به، إذا المركز ديال هاد الزاوية ديال هاد الدائرة هادي سوف يكون هو المنتصف ديال الوتر ديال المثلث. لدينا سي دائرة محيطة بالمثلث OBA القائم الزاوية في O. إذن مركز سي هو منتصف الوتر AB منتصف الوتر AB. إذن لنحدد إحداثيتي
أ مركز أو منتصف. أ ذات الإحداثيات إكس بي زائد إكس أ على 2، لأن هنا أ منتصف بي سي. أ منتصف بي أ عفوا. إذن أ ذات الإحداثيات إكس بي زائد إكس أ إكغيك أ زائد إكغيك بي. إذن كنجمعو الأفصولين الأرتوبين، لا داعي للترتيب هنا. أي أ ذات الإحداثيتين إكس بي تساوي ناقص 8 زائد إكس أ تساوي ناقص 6 على 2. إكغيك بي تساوي 6، إكغيك أ تساوي ناقص 8. إذن أ ناقص 14 على 2 ناقص 2 على 2. أ ذات الإحداثيات ناقص 7 ناقص 1. الآن حددنا أ. لنحدد شعاع الدائرة. شعاع الدائرة إذا لدينا مركزها أ، ومثلا أ نقطة من الدائرة أو ب نقطة من الدائرة. إذا المسافة من أ لأ أو من أ لب فهي متساوية وتساوي الشعاع. لدينا أ مركز سي والنقطة ب تنتمي إلى الدائرة سي. إذا ممكن نكتب أن الشعاع كيساوي المسافة ب أ. إذا تعطينا إكس أ ناقص إكس بي الكل أس 2 إكغيك بي إكغيك أ ناقص إكغيك بي الكل أس 2. إذا تساوي إكس أ تساوي ناقص 7 ناقص إكس ديال بي اللي هي ناقص 8 الكل أس 2 زائد إكغيك أ تساوي ناقص 1 إكغيك بي تساوي 6. إذا ناقص 7 زائد 8 الكل أس 2 ناقص 7 الكل أس 2. إذا تساوي 1 أس 2 زائد ناقص 7 الكل أس 2 تساوي 1 زائد 49 تساوي جذر 50. إذا نحن حسبنا الشعاع. الآن نمر إلى السؤال باء، والذي يقول لنبين أن إي تنتمي إلى دائرة سي. بالمناسبة فهذه الإحداثية ديال إي فهي لا تنتمي إلى الدائرة سي. إذا هنا ربما خطأ في الإحداثيات التي تم وضعها حسب السؤال. إذا للتأكد قم برسم أو قم بتمثيل الإحداثيات وستجد بلي أن النقطة إي لا تنتمي إلى الدائرة. إذا هنا لنبين أن إي لا تنتمي إلى دائرة سي. إذا هنا غادي نحسبو المسافة إي أو. إلا حسبنا المسافة من أو من المركز أو للنقطة سي النقطة إي اللي كتنتمي للدائرة ولقيناها تساوي إغ، فإي تنتمي إلى الدائرة. إذا إي أو غنحسبو إي أو المسافة من المركز للنقطة إي. إلا لقيناها تساوي جذر 50 إي تنتمي. إلا لقيناها لا تنتمي أو لا تساوي جذر 50 إذا إي لا تنتمي إلى الدائرة. إكس أو ناقص إكس إي الكل أس 2 زائد إكغيك أو ناقص إكغيك إي الكل أس 2. إذا إكس أو كتساوي ناقص 7 ناقص إكس إي ناقص 6 كل أس 2. إكغيك أو تساوي ناقص 1 ناقص إكغيك إي تساوي 8. إذا ناقص 7 زائد 6 الكل أس 2 ناقص 9 الكل أس 2. إذا هنا ناقص 1 الكل أس 2 ناقص 9 الكل أس 2. 1 زائد 81 تساوي جذر 82 تخالف إغ، ومنه إي لا تنتمي إلى الدائرة سي. إذا للتأكد قد قمت برسم الدائرة مسبقا. إذا هنا عندنا النقطة ب ناقص 8 6
والنقطة أ تنتمي للدائرة، والمركز ديالها هو أو لقيناه هندسيا. إذا هنا ناقص 7 ناقص 1. وملي مثلنا النقطة إي غادي تجينا هنا خارج. إذن هذه 8 أرتب، والأفصول ناقص 6 تجينا لا تنتمي إلى الدائرة، للتأكد فقط. السؤال الموالي: لنحدد معادلة المستقيم OA. إذن كالعادة OA Y تساوي M OA E في X زائد P. لنحدد OA M ديال OA. إذن M ديال OA يساوي YA ناقص YO على XA ناقص XO. YA تساوي ناقص 8 على YO على XA تساوي ناقص 6. هنا YO تساوي 0 و XO تساوي 0. إذا تساوي 8 على 6 تساوي 4 على 3. ومنه فOA سيصبح ذو المعادلة Y تساوي 4 على 3 X زائد P. لنحدد P. P. إذا باش نحددو P خصنا نحدد P. يكفي أن ناخذو واحد النقطة كتنتمي ل A مثلا. ممكن نديروها بطريقة مباشرة. بما أن هذا المستقيم OA يمر من أصل المعلم، فدائما P كتساوي 0. بما أن OA يمر من أصل المعلم فإن P تساوي 0، يعني الأرتب عند الأصل تساوي 0 مباشرة. ومنه وبالتالي حتى إذا حسبتي غادي تلقى P تساوي 0. إذن OA يصبح ذو المعادلة Y تساوي 4 على 3 X. السؤال الموالي: OA. السؤال الموالي: لنحدد معادلة دلتا المار من C والموازي ل OA. لدينا دلتا يوازي OA. إذن ممكن نقول بلي أن M ديال دلتا كيساوي M ديال OA، نفس المعامل الموجه. إذن مستقيم دلتا Y يساوي، إذن هنا يساوي 4 على 3 Y يساوي 4 على 3 X زائد P. لنحدد P. إذا باش نحددو P خصنا واحد النقطة كتنتمي لدلتا وهي النقطة C. لدينا C تنتمي إلى دلتا. إذن C كتحقق الإحداثيات. YC تساوي 4 على 3 XC زائد P. يعني YC تساوي ناقص 14. إذن 4 على 3 في XC تساوي 0. عد إلى الإحداثيات وستجد XC تساوي 0. ومنه P تساوي ناقص 14. وبالتالي فالمستقيم دلتا سيصبح ذو المعادلة Y تساوي 4 على 3 X ناقص 14. السؤال الموالي: IE يقطع دلتا في F. لنحدد إحداثيات F. إذن لدينا IE ودلتا يتقاطعان في F، بالتالي خصنا الإحداثيتين، خصنا المعادلة المختصرة ديال IE وعندنا ديال دلتا، وغادي نلقى واحد التساوي ما بين المعادلتين هما اللي غيعطيونا الإحداثيات ديال F. إذن في المرحلة الأولى لنحدد معادلة IE. إذن IE مستقيم IE ذو المعادلة يكون Y تساوي MX زائد P. لنحدد M. إذن M تساوي YE ناقص YE
على إكس أو ناقص إكس إي. إيكغيك أو تساوي ناقص واحد ناقص إيكغيك إي تساوي حسب المعطيات تساوي 8 على إكس أو تساوي ناقص 7 ناقص إكس إي تساوي ناقص 6 تساوي ناقص 9 على ناقص 7 زائد 6 تساوي ناقص 9 على ناقص 1 تساوي 9. إذن حاليا حسب المعطيات المتوفرة إيكغيك تساوي 9 إكس زائد بي. لدينا غادي نحدو الآن بي. لدينا إي كنتمي لإي أو. إذن ممكن نكتبو بلي أن في هذه المعادلة هذه إيكغيك إي تساوي المعامل الموجه 9 إكس إي زائد بي. إذن إيكغيك إي حسب المعطيات تساوي 8 تساوي 9 في إكس إي تساوي ناقص 6 زائد بي. إذن 8 تساوي هنا 6 عفوا 54 ناقص 54 بي. إذن 8 زائد 54 تساوي بي. إذن بي تساوي 62 ومنه إذن المعادلة ديال إي أو إيكغيك تساوي 9 إكس زائد بي اللي هي 62. الآن لقينا المعادلة ديال المستقيم إي أو. فين غادي نحتاجوها؟ إذا غادي نديرو واحد المعادلة تساوي معادلتين باش نلقاو الإحداثيات ديال سي. ولدينا المستقيم دلتا ذو المعادلة إيكغيك يساوي 4 على 3 إكس ناقص 14. دابا الآن عندنا هاد النقطة إف كتنتمي لدلتا وكتنتمي لإي أو لأنها تقاطع ديال دلتا مع إي أو. لدينا إف تنتمي إلى دلتا. إذن نقدر نكتب بأن إيكغيك إف تساوي 4 على 3 إكس إف ناقص 14. ولدينا إف تنتمي إلى المستقيم إي أو. إذن ممكن نكتب لأن إيكغيك إف في المعادلة هنا تعطينا 9 إكس إف زائد 62. إذن كتلاحظو إيكغيك إف بمعنى هذا التعبير يساوي هذا التعبير. إذن 4 على 3 إكس إف ناقص 14 تساوي 9 إكس إف زائد 62. ومنه 4 على 3 إكس إف ناقص 9 إكس إف غنرجع هذا لهنا تساوي 62 زائد 14. غنعمل بإكس إف 4 على 3 ناقص 9 تساوي 76. إذن إكس إف نحاول نوحد المقام 4 ناقص 27 على 3 تساوي 76. إكس إف في ناقص هنا 23 على 3 تساوي 76. إذن إكس إف تساوي 76 في 3 على ناقص 23. 3 في 210 زائد 18 تساوي 228 ناقص على 23. دابا الآن حددنا إكس إف. غناخد المعادلة الأولى ونعوض فيها. ولدينا ناخد مثلا المعادلة اللي سهلة إيكغيك إف الأولى 4 على 3 إكس إف
ناقص 14. إذا غناخد إكغيك إف، عوض ما نحسب هنا إكس إف نعوضها بالقيمة ديالها 4/3 في ناقص، نكتب التعبير ديالها هو هذا، أيوا باش نختزل، في 76 في 3/23 اختزال. إذا قلنا 4/3 في إكس إف هو التعبير ديالها ناقص 14 تساوي اختزال ناقص 7 في 4 28 280 304 للتأكد 304 على 23 ناقص 14 تساوي إذا ناقص 304 ناقص، هذه اللي توحيد المقام هي 322 على 23 على 23، ضربنا هنا في 23 وقسمنا على 23، هي 23 على 23. 14 في 23 تساوي 322. إذا هنا تساوي 626 مقسومة على 23. الآن حددنا إكغيك إف. إذا السؤال الموالي هذه هي إكغيك إف، ومنه إف تصبح ذات الإحداثيتين إكس إف اللي هي إكس إف تساوي ناقص 228 على 23 وناقص 626 على 23. السؤال الموالي حساب المسافة إي إف، حساب إي إف. إذا إي إف غادي يكون التعبير شوية مرهق. إذا إكس إف ناقص إكس إي الكل أس 2 زائد إكغيك إف ناقص إكغيك إي الكل أس 2. إكس إف تساوي ناقص 228 على 23 ناقص إكس إف نقطة إف. إذا إكس إف ناقص إكس إي، إكس إي هي ناقص 8 عفوا 6 إكس إي. إكغيك إف ناقص 626 على 23 ناقص إكس إي اللي هي 8 الكل أس 2 تساوي، إذا هنا ناقص 8 200 على 23 زائد 6 ونوحد المقام مباشرة ناقص 8 في 23 على 23 مع الجذر. إذا هنا 23 6 في 23 ناقص 228 تساوي ناقص 90 الكل أس 2 زائد هنا. إذا 8 في 23 زائد 626 تساوي 810 مع الناقص 23. إذا هنا تساوي 23 على 23. إذا 529 23 أس 2 هنا كذلك 525 9 في 9 81 جوج أصفار 810 أس 2 تساوي 656,100 تساوي
664 200 على 529. إذا يمكن تبسيط هذا العدد تساوي إذا يمكن استعمال الآلة الحاسبة للتبسيط فقط دون الإطالة. إذا فقط وصلنا لهذه القيمة. شكرا على المتابعة. نجي القيمة بالفاصلة